السلام عليكم ورحمة الله. الأحداث اللي صارت في تونس هالنهارين هذوما والشباب فهمتي ولا اللي صار وكذا، راهو ما يلزمش فهمتي ولا نلوموا عليهم على الاخر وننسوا الحقيقة، فهمني؟ تو جا ربي فسروا لي حاجة، بغض النظر ان النهضة باهية ولا خايب ولا نحن معها ولا ضدها، توك تجوا تنحوا لهم انتم ال 200,000، ال 200,000 اللي الحكومة نتاع الباجي قائد السبسي فيهم شي ولا عملتهم لهم، اكي تجوا انتم تنحوهم لهم، عملتوا لهم بديله، عطيتوهم حاجة، دبرتوا لهم خدم، بديتوا بالقصان الساعة، حتى كان هم غالطين انتم غالطين double. وزير التشغيل هذا الكلب فهمتي ولا بني الكلب، وينعل بو مذهب بوه الكلب، خاطر اش فز عليك تنحي في ال 200 دينار؟ اش مدخلك انت؟ نحي شهريتك برا، نقص مش رد شهريتك انت 200 دينار. تو انت شكونك انت وزير التشغيل؟ شنو تخدم؟ شنو تعمل؟ شنو مستواك؟ هك تاخذ في الملايين. هما ال 200 دينار هذوكم يحلوا لهم مشكلة ومعايشينهم ولاباس وفرحانين بهم. تو لا عز هما بطاله. تو انا واحد من الناس باهي، انا من نهضة ولا سلفي ولا صوفي ولا الزكاره ولا اللي هو، فهمتي ولا؟ علاش نحيني في ال 200 دينار؟ اخويا انا استاذ فرنساويه ما عادش خادم استاذ يا سيدي، يعني بطلت يا سيدي، ما تخدمونيش، خلي ال 200 دينار تو نعيش بهم، ندبر منا ومنا نعيش. علاش نحيني في ال 200 دينار؟ شنو تخدمني انت تو؟ ولا 200 دينار وساهمت في تعطل شنو في قطع رقبتك ساهمت؟ انت اش تخدم العباد؟ وزير تشغيل اش يخدم العباد؟ فرضتوا نحيت ال 200 دينار بالسيء. ما تنحيش ال 200 دينار يا ولدي، يهديك ربي، يهديك ربي، ما تبداش تأولوا فيها 200 دينار ما تعمل شيء وحكاية فارغة ويلزم حلول جذرية، لا حلول جذرية ولا سكر على روسكم، كذابه وطحان وسقاط وما تعملوا حد شيء. ما نعرف فيكم تبقى ايسين منكم نحن 30 سنة و40 سنة ما ثمش ايش تعملون. يخليهم ال 200 دينار، خلي العباد تلقى باش تشري قهوة وباش تكيف سيجارة وباش تلقى الصور دي في مكتوبها. نموتوا مالها ضربه واحدة. برا خش شهريتك انت نحاها، وبرا نحي شهرية المتوظفين نقص فيها. شبيه الاخر ياخذ تو هو المتوظف ياخذ 800، يعني قاري اكثر منه انا، وخيري قاري هاو ما ياخذ حتى فرنك، انا بطاله دوروا ليه، خليهم ال 200 دينار. تو حتى الباجي عذب اليوسفيين ولا عمل تيبول عليهم اليوسفيين ولا على العالم الكل، ما يمتيش في حد. انا هاني بيدي مظلوم، محطمين نحن، انا محطمين شنو؟ انا محطمين. الباجي قايد السبسي يرحم والديه، والله ينوروا دنيا واخر، هو عمل 200 دينار الله يرحم والديه، عذب ولا نيك ولا عمل اللي هو، فهمتي ولا؟ تو هو فهمتي تلوموا عليه وعمل له كذا راهي اللغة ذي ولا السياسات ولا فهمتي والكراسي. نحن شعب زوالي راهو، وشعب مسكين يحب يعيش، وبس ورضينا بالقليل ورضينا بالهم، ماكم خذيتوا فهمتي ولا الكراسي وخذيتوا السلطة والملايين وكل شيء وتتحكموا. يا خويا خلونا ال 200 دينار خلينا ناكلوا قدمه معاكم. علاش؟ وزير جاي بمبي وحسابات وكذا وشفروات فهمتي ولا وليستات وباش نقدموا باش تعمل شنو تعمل؟ تعمل شنو تعمل؟ انت هذه الحاجة بديت نحيت اسهل حاجة جيت نحيت لنا ال 200 دينار، هذاك فاش جيت فالح ما لقيت فالح في حد شيء اخر كان تحيت ال 200 دينار. انا نقول لك الشبيبة ذي اللي ثارت كلها على 200,000 من غير ما تكسروا راسكم حسابات وتسقاط. كان النظام هذا مش باش يسقاط، حديث هذا كبير، هذا حديث كبير فارغ. سقى النظام هذا يحطوا ربي وينحي ربي، وربي يولي يحطوا ربي يولي ينحي. الشبيبة كانت رايده لاباس عليها تاخذ 200 دينار، عاملين جو عملتوا كي نحيتوهم لهم، مش فاهم شنو تحبوا. هو قال لك ياخذوا فيها مش مستحقين. شو مدخلك انت في المستحقين؟ انت 200,000 هم باش يعيش به. اخويا شكون ثم كان واحد مش مستحق نحير، وانتم ما كان نحيتوها العباد الكل. يعني اللي ياخذوا في 800 وفي مليون ما كلمتهمش، والاخر 200 دينار مش مواطن هذاك، مش انسان، مش بشر، يموت ما يلقى شيء، zéro. الله لا تبارك لكم يا سيدنا محمد، الله لا تقول لي لا نهضة ولا زبالة. ال 200 دينار تنحوا الشكاره والبحر، ما تكسرش راسك. والباشي قايد السبسي هو الكل في الكل، هو الباهي. علاش؟ هو عمل 200 دينار، ما تكسرش فيها راسك هذه. وحسابات و politique والوطن والعلم امسحوا بها مخراكم. باهي هاي في الامان.